سلام البنات، اليوم عندنا كيكة بالحامض و glaçage من الفوق. عندنا في المقادير 3 ديال البيضات، كاس ديال الزيت، vanille واحد، 75 غرام الزبدة دايبه، دانون واحد، ربع كاس عصير حامض، قشور حامضه محكوكه، والدقيق 200 غرام، وخمارة 10 غرام. نخلطوا هاد المقادير، نديروهم في ال moule، اما طويل اما داير، بعد ما ندهنوه. ومن بعد غادي نديرو ال glaçage. عندنا فيه 125 غرام ديال السكر glacé، عندنا 3 معالق الحليب، 3 معالق ديال عصير الحامض. غنخلطو مزيان هاد المقادير تيعطينا glaçage. وغادي نخرجوا الكيكه من الفران ونخليوها حتى تبرد ونديرو ال glaçage من الفوق. ها الكيكه ديالنا واجدة.